هادو زوج بنات من نفس المدرسة عايشين حياة مختلفة تماما. هذه مريم عايشة حياة بسيطة وقد نقولوا فقيرة، بس عايشة حياة هي مبسوطة وراضية عنها. عيت المدرسة، يوم جديد. نعلق هادو، نحط ادواتي، نزيدو الصباط ونروحو نقرو. هادي مازال ما ناضتش. مدام مروه صاي نوضي، غادي تفوتك المدرسة. دقيقة دقيقة. وهذه مروه بنت غنية مدلله، تعشق كل انواع البرادات وتعشق المال، لكنها لا تملك السعادة، لكن سيجمعهم القدر ليغيروا احوالهم. قديش تنوضيني كيما هكا، نوضيني بشوية. نروح نشوف شنو نلبس. هودي هودي وجدي قهوة. يعني عندي غير لبس تاع المدرسة واحد، لبس المدرسة الممل نلبسه مرة أخرى. مش عارفة نلبس لبس المدرسة الممل. لبست صباط، نروح ندير شوية، درت شوية ميك اب. نجيب sac à dos الممل. بابي. شكاين ثاني؟ خاصك دراهم وقيلة؟ لا لا، خاصني الميك اب اللي قلت لك عليه. صح صح، دوك تفوتك القراية، خوفي روحي. صحة صحة. هلو شيرات، كي راكم؟ هادي نتيا؟ ايه هادي انا. مالكي؟ مروة خليها تقعد معانا، شو فيها؟ شوفي نتيا ما تهضريش معايا كيما هاك. هذه بنت مليحة، غير قعدي معاها تشوفي. نقعد مع البنت الفقيرة؟ No way. كون قال لك انا بنت فقيرة، ماك تشوفي عندي اللي عندك ولا راكي غلط؟ ما نظنش عندك الفيلا اللي عندنا، وما نظنش عندك الدار والفيلا والسيارات، ما نظنش باباك عنده الشركات والاموال كيما تاعنا. ما على باليش. ولا شي تحبسوا حبسوا، على بالكم قانون جديد اللي دارته المديرة؟ تاعش قانون؟ قررت المديرة تعطينا اسبوع كامل ما نقولش فيه، نديروا تجربة اجتماعية، نتبادلوا حياتنا مع بعضياتنا ونشوفوا شي الحياة الافضل الحياة. روحوا روحوا، طولنا على الفصل، هيا هيا روحوا. فتيات، عرفتوا القانون الجديد تاعنا؟ ما لا بغيتو تجو بالقش العادي اروحوا بالقش العادي. المهم المديرة قررت نديروا حياة، تجربة اجتماعية نتقلبوا فيها ادوار حياتكم وتشوفوا كل حياة وكيفاش عايشة، خاصة نقولوا كل حاجة صعيبة وكل حاجة منها. المهم غادي نديروا الورق وكل واحد يتبادل الورق مع صاحبته ونشوفوا شكون غادي يتبادل حياة مع الاخر. تعيشوا حياة هذه لمدة مالا انايا لازم نتبادل حياة مع وحدة. استاذ بالك وحدة ما تبغيش منا ولا عائلتنا. سقسينا كاع عائلاتكم وكانوا كاع موافقين، منهم انتي مروه. ولا بابا ماما وافقوا؟ لا لا لا، لا هذه كاع ما نسمعش بها، هذه كيف هذه؟ ماشي الحال، تقدري تغيري المؤسسة. لا انايا لازم نتبادل مع واحدة من هادو ثلاثة، مستحيل نموت وما نتبادلش معاها. سكات صاي، قلنا قوامر وبوكم ما كانوا موافقين صاي. اوف صح. جهزت القرعة من قبل المديرة. المهم غادي تكون مروه في بلاصة مريم. شو ولا؟ بصح استاذ، بالك، مروه ما تبغيش. انا ما نقبلش، راك تشوفي نقبل هاد البنت تروح لي لداري؟ No way، مستحيل، never. مروه صاي كمل الموضوع، انتي في بلاصة مريم وليسا في بلاصة اليسا. صاي. صح استاذ. اسبوع وصاي. ياك اليسا، غادي نعيش في بلاصتك. ياي، انتي تاني ليسا غادي تعيشي في بلاصتي، نتعايشوا بلاصة بعض ونشوفوا كيفاش. اليسا، شوفي، هاكي ال sac à dos تاعي باش تروحي للدار، وانتي تاني هاكي. راني مستمتعة. bye شيرات، bye. ما باليد حيلة، اللي غير نعطيك صوالحي. شدي، هاكي كتاب، ها تبغي تقري كتاب؟ نظن ما نسحقهاش. هاكي sac à dos، هاكي انتي تاني sac à dos. يجي الشوفير يوصلك عن حدا الباب تاع الجامعة، دوك يجي يوصلك. نظن ماما وعلى بابا وعلى بالهم كل شيء، على بيها تخليني نروح بسيارتك. ايش باغي ندير؟ هذه هي، هما قالوا لنا بلي تبادلوا كلش. راني نعطيك سيارتي، وانا كيفاش نروح لداركم؟ فيش تلقي طاكسي يدك طاكسي للدار، قولي لها العنوان وغادي يديك للدار. ما باليد حيله، غادي نروحو صاي. bye. الشوفير وصلني لهنايا، هذه هي دارهم. يا دار كبيرة بزاف، oh my God. السلام عليكم. حكيت لنا المدرسة على كل شيء وكنا قابلين. هذه هي دارنا كاك تشوفي. انت عندنا قوانين دوز تقولهم لك. قوانين تاعنا بزاف، منهم الانضباط والاخلاق. المهم دوك تديك ماري الخدمة تاعنا، تديك للطابق الفوقاني. انا اصلا كانت عجبتني هذا التجربة لاخاطرش تعلم بنتي شوية الانضباط وشوية توخرها عن الدلع هذا. المهم صحيتي طاطا. صحه، شكرا. انا هي الخدمة تاع مروه، ماري. المهم هذه هي البيت تاع مروه كاملة. من فضلك نظفي اي اشياء ترمينها في الارض. مرحبا بك في المنزل الجديد. راني جاية. شوفي هنايا بلاصة خاوية نحاتها مدام باش دير بلاصه. المهم نوريك هنا القعدة اللي تجي صحاباتها يقعدوا، وهنايا وين تدرس هي، ومنها خزانتها، ومنها وين تقعد تدير، ومنها الميك اب. غادي نجيب لك الميك اب اللي جابها لها بوها من الصباح، ومنها سريرها، تقدري تستخدمي اي اغراضها. ومن هذا الشيء كبيرة، الله يبارك. صحيتي، ما نحتاج منك والو، انا عارفه ندير وحدي لاخاطش كنت ندير مع ماما، ما نسحق والو. صحيتي، ما كاش مشكل، ما تسحقيني عيطيني. كبيره، oh my God، دارها كبيره. شرفنا بك أنتي. مرحبا بك في دارك الجديدة لمدة أسبوع. سلام، أنا مروة، شكرا على ضيافتكم وصحيتو. شكرا. غادي نعاملك كيما بنتي، كيما نعامل بنتي مريم. ما يزعفكش هذا الشيء لاخاطش انا نعامل بنتي كيما نعامل الاخرين. صح، وراهي غرفة مريم باش نطلع؟ راهي الفوقة، راهي الفوقة. تقسيك ما عندكم مش خدامة؟ لا لا، ما عندناش، ما عندناش. شنو هذا البيت؟ شنو هذا؟ غريبة هاد الأم. على كتضحك ملي سقسيتها على خدامة، بالك هو شيء مضحك ولا شيء؟ ما على باليش. شو هذا كاع كتوبة؟ على بها تقرا غاية. وقيلا أنا عندي كتاب واحد تاع رياضيات ولا شي، وهذا السير. أحسن مما كنت أتوقع، غرفة أحسن. هنا تاني قراية شوية وما عن هذا تاع العين باش نرقد. مروة، مروة، نوضي تنقي معايا. مروة، مروة. ماري، ماشي خدم، قلت لك ما نوضنيش كيما هكا. مشي ماري، مشي ماري، روحي تعاونيني في النقا، عييت بنتي، عاونيني شوية. انا نعاونك في النقا؟ never never. الصحة، راني جاية. عرفت مروة أن حياتها ينقصها الكثير من الأشياء، فحياة مروة ينقصها كثير وحياة مريم ينقصها كثير، لا يوجد حياة مثالية. عرفت أن نعمة الأهل نعمة كبيرة، وعرفت أن الدراسة جهد من الداخل، والرياضة أساسية، والضحك مع الأهل شيء لا يغير. شيرات، كي راكم غاية؟ لاباس؟ هاي شيرات، تروح فرونسي، ما تخلينيش ندخل. باي. ذا قشاكي لابسته. إيه، سمحي لي، مني كمان الفصل الدراسي نرده لك. إيه، معليش، تقدري تخليه عندك، تقدري تخليه عندك. كي sûr تخليه عندي، normal. ايه معليش. علمتني هذا الاسبوع يا مريم اني نعيش حياتي برضا وسعادة نفسية دون الحاجة الى الاخرين، دون الحاجة الى المال عموما. شكرا على هذه التجربة الرائعة. حياتي علمتك، يوصلني انك استفدتي. ليه نسقسيك، معليش كونوا اصدقاء؟ انايا هو يشرفني ذلك، صحيتي. في مروة قاعدة حدا مريم ماركيس. بعد مرور اسبوع على التجربة الاجتماعية، شو هما اللي تعلمتوا من هذه التجربة وشو هما التغيرات اللي طرأوا عليكم في هذه التجربة الاجتماعية؟ أن السعادة لا تشترى بالمال، وأن القناعة بالرضا الذي تمتلكونه. يا زملائي، إن شاء الله تعلمتوا من هذا الفيلم التعليمي، وخاش هاد الحياة اللي رانا نعيشوها مقاسة دايما بالمال. ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك والاشتراك. بالتوفيق، شوفوا القناة.